بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا في كل مكان. حبيباتي، الحصة اللي فاتت الفيديو اللي فات قصينا مع بعض الاسدال، معلش اتأخرت عليكم شوية. ده كان شكله بعد ما خلصناه، ده شكل الاسدال اهوت. خلينا نشوف. فاضل له بس يعني ان احنا نركب له ركامه او نركب له دانتيل او اي اكسسوار. اذا حبيتي ما حبيتيش وشايفه ان هو كده شكله تمام، خلاص مش محتاجه تركبي له حاجه. خلاص عملت الاسوره هنا بالاستيك كده زي ما انت شايفه. هقرب عليكي شويه. ده شكل الاستيك اهو. هنتعلم دلوقتي ازاي هنركبه على المكنه. 3 طبقات من الاستيك. ركبنا السوسته سحاب بالشكل ده. طلعت صدفه السوسته نفس اللون اسود وابيض. ده شكله عملته كده. ما خدش مني حاجه. دلوقتي هقعد انا وانتم على المكنه علشان اقول لك ازاي عملنا الخطوات اللي فيه دي على مجسم صغير وبطريقه سريعه شويه. تمام كده. خلينا بس نوقف ده شويه. هنقعد كده يا حبيباتي مع بعض وهنعمل كالاتي. اول حاجه هجيب الصدر بتاع الاسدال، اذا كان مفتوح من فوق كده، اذا كان مفتوح او اذا كان الاثنين شابكين في بعض، الوضع سيان يعني. تمام. فانا هجيبه كده وهعلم بال بالمقص كده علشان يعني ادوس كده على المنتصف كده عشان اجيب المنتصف بتاع الجسم بتاع العبايه زي ما انا بعمل كده بالظبط. وهجيب قطعه من القماش كده زي دي مستطيله كده، وهبدا اثبتها كده بالشكل دوت في على منتصف. واحنا عملناه قبل كده في القناه، ومع ذلك لسه في بنات بيقولوا لي احنا مش عارفين نعملها. اهي هعمل كده. جبت لكم اصفر واحمر اهوت وفوشيا عشان تعرفوا. هتجيبي دبابيس وهثبت كده قطعه القماش المستطيله دي طولها 25 سم مثلا، وهاجي من ورا هنا كده وهروح عامله كالاتي. هاجي اخيط كده بالشكل دوت جنب الخط ده، جنب الخط ده بغرزه واحده. هعمل كده وهاجي جنب الخط دوت بغرزه كده او غرزتين زي ما تحبي. هعمل كده وهمشي كده. شايفه رجل الدواس جنب العلامه اللي انا واخداها في المنتصف اهو. مش هاخد كتير انا، بس لحد هنا كده. وبعدين هعمل دي كده، هرفع الدواس، اشتغل بايديا، احرك عجله المكنه غرزتين اهو. وبعدين اجي لا حسيت ان انا لسه ما جيتش، احرك غرزه كمان. ايه احساسي؟ انا عايزه رجل الدواس دي تكون جنب الخط اللي انا اخداه ده اهو. هعمل كده كده بالشكل دوت. عشان تكون دي شكل الخياطه اهي كده اهي، هنا وهنا اهي. شايفه؟ يا رب تكون باينه كده بالشكل ده. وبعدين هجيب المقص وافتح على الخط اللي انا قسماه دوت، واجي نهايه الخياطه دي كده شمال ويمين، واخش بزاويه كده على المربع البسيط الغرزتين او الغرزه اللي انا عاملاها دي اهي كده بالشكل ده. وبعدين شايفه كده هقلب دي كده وادخلها للداخل. بمسك المربع اللي تحت دوت بايديا وانا ماسكاه كده، بعمله كده بس عشان احركه عشان يبقى مظبوط كده بالشكل ده. واهو عندك بقى خيارات هنا، اما ان انت تجيبي تاخدي سن ابره هنا كده على الاصفر، تخيطي سن ابره على الاصفر عشان تخلي البطانه تخش للداخل. لو عملت لها فسدين يكون افضل. واما ان انت تروحي ماسكه الاثنين كده بالشكل دوت ومخيطاهم الاثنين كده مع بعض، بحيث انا عندي اصفر وعندي فوشيا، مش عايزه الاصفر يطغى على الفوشيا اهو كده بالشكل ده. وهفتحها كده وهاجي عند المربع اللي تحت وادخل ايديا من تحت اشد
القطعه الصفراء كده عشان اظبط الاصفر ما يرميش على الفوشيا، واعمل كده لحد الاخر، واجي لنهايه المربع الصغير ده واعمل كده، اظبط كده، ادخل البطانه للداخل. لو انت عامله فازلين بتسهل عليكي، بتشدي القطعه الصفراء اللي تحت دي علشان ما ترميش على فوق، ما تبقاش باينه. بمشي على المستطيل من تحت كده، وبعدين امسك كده الاثنين، ادي كده، واخيط كده. طيب علشان يكون ايه الشكل، علشان يكون ده شكلها اهي، دي شكلها كده. شايفه انا هنا بصي كده المربع ده، شايفه الحته الصفراء دي انا طلعتها عشان اقول لك ان حتى الحته الصفراء دي ما تطلعهاش، عايزاها تبقى كده بالشكل ده، عايزاها تبقى كده. الحته الصفراء الصغيره دي اللي انا طلعتها مش عايزاها. هجيب السوسته، هحط السوسته كده، وهجيب بدايه السوسته من فوق. اذا حبيتي تشيلي الزياده ديت من فوق كده الاول كده مع شكل الرقبه، والناحيه كمان التانيه تشيلي كده الزياده. تمام. وهجيب السوسته من البدايه كده من فوق، بسم الله اهي. عندي هنا في السوسته، شايفين الحديده بتاعت السوسته دي اهي، باجي فوق منها يعني سنتي امان، السنتي ده هو اللي بخيط عليه، فانا بجيب الاسدال بدايته عند السنتي الامان اللي فوق ده من فوق كده، وببدا اخد عرض دواس. يعني ايه عرض دواس؟ يعني انا كان وانا بخيط اول مره، وانا قبل ما اشق كنت بخيط عند رجل الدواس دي، بحيث رجل الدواس دي تكون عند التانية المنتصف. المره دي انا هخلي رجل الدواس الداخليه دي هي اللي عند السحاب، هي اللي عند السنون بتاعت السوسته. تمام. هنعملها كده، بس بقى مش هتبقى عند السنون مباشره، لا هتكون عند الخياطه. فالرجل الداخليه دي هيكون حرفها عند الخياطه هنا، الخياطه اهي، الرجل هتكون هنا جنب منها كده. فهشتغل كده واخلي السنون كده بالتساوي متساويه قدام مني، واشتغل كده بالشكل ده زي ما انت شايفه كده عشان يكون ده شكلها. هقفل السحاب لاني داخله للمربع اللي تحت بقى ده، وعايزه اظبطها اهو. همشي كده جنب المربع، رفعت، هشتغل كده على الدواس على السحابه، واجي اهو كده بالشكل ده علشان يكون الرجل الداخليه دي عند الخياطه، عند سن الابره الاولاني اللي انا خلصته اللي انا عملته، واعمل دي كده. هقفل السوسته، هاخدها للاخر كده بالشكل دوت، هوصل لحد هنا وهنزلها تحت علشان اخلص الجزء ده، علشان يكون ده شكل السحاب. خلصنا السحابه كده بالشكل دوت، وده شكلها. هروح جايباها بقى خلاص. اذا انا عندي خياطه فوق الاسدال، في خياطه من فوق، هروح جايبه كده الاثنين مع بعض، وهبدا اخيط الكمين مع بعض بالشكل ده. ده شكل السحاب من الداخل، شايفه جميله ازاي؟ شكلها من الداخل جميل ازاي؟ طيب هنعمل كده، وهخيط الخياطه اللي فوق دي كده اهو. وعلى فكره ده نفس شغل العبايه. تمام. هعمل كده، عندي خرام هنا، المفروض تبقى خياطتي تحت الخرام، بس انا عادي يعني انا بخيط كده لان دي قطعه صغيره فما فيهاش مشكله اهو. اذا كان عندي الاسدال مفتوح، انا طبعا خيطته قصيته معاكم كان قطعه واحده، فانت مش محتاجه تعملي الخطوه ديت اللي احنا بنعملها دلوقتي. طيب بعد ما عملنا كده ايه اللي هيحصل؟ هنا وانا فاتحه الاسدال كده والاسدال مفتوح اهو، هروح جايبه قطعه اللي هي دي، شايفه الاستيك؟ شايفه الاستيك اللي هنا معمول ازاي؟ هجيب قطعه قماش اللي انا هحتاج ازود بيها الاسوره اهي. مثلا الاسوره اهي انا محتاجه
10 سم محتاجه 15 سم عشان اطول الكم. الجزء اللي انت محتاجاه، اذا محتاجه 10 سم خليهم 15، واذا محتاجه 15 خليهم 20. طيب ليه؟ او تخليهم 23، يعني تزودي 3 بس. طيب ليه؟ ال3 سم دول اللي هم هيطلعوا فوق كده، دول مش محسوبين من الكم. انت الكم عندك بادئ من اول استك. الفراشه اللي انت شايفاها ديت او الكشكشه اللي انت شايفاها دي مش من الكم، دي عايمه عن زياده الكم، فلازم دي اعمل حسابها اذا حبيت اعملها. والا اذا بدات الاستك من اسفل ما فيش عندي مشكله ان انا ازود. فاذا انا القطعه دي على فكره دي واصله، احنا عارفين ان دي واصله، بس طبعا لان انا عاملاها شكلها مظبوط، جبت الوصلات على بعضها فتحسي ان هي قطعه واحده، والا هي واصله. الوصله اهي، الوصله دي انا مخيطاها كده بالشكل ده. فاذا انت لو احتاجتي تعملي الاستك من البدايه فمش هتحتاجي دي، فمش هتحتاجي زياده. لو محتاجه 10 يبقى هم ال10، لو محتاجه 15 يبقى هم ال15. انما حاولي دائما وابدا تزودي 3 سم للكورنيشه الجميله دي. تمام؟ هاجي اعمل كده وهزود. اذا عندي رسومات او اي اشكال لازم احاول اجيبها على بعضها. زودت اهو كده بالشكل ده الجزء اللي انا عايزه ازوده. عملت اوفر عشان ما يبانش، عملت اوفر وظبطته. تمام؟ بعد ما عملت اوفر ايه اللي هيحصل؟ هجيب الاستك بتاعي، ادي الاستك، هقيس محيط الرسخ من هنا. المحيط ده هقيسه، بس مش هقيسه يكون ماسك. تعملي حسابك ان انت ممكن تكوني لابسه الاسدال دوت ومحتاجه تتوضي بيه، فاذا الاستك ده لازم يكون يرتفع لحد هنا، فيكون مرخي شويه من هنا عشان لو اضطريتي ترفعيه ما يحبكش على ايدك من هنا ويضيقك ويتعبك. تمام؟ فانا جبت حته الاستك اهي. هجيب على حسب يعني عدد الادوار اللي انت عايزاها. انا هنا عامله 3، انت عايزه تعملي 2، عايزه تعملي 1 براحتك. طبعا اول حاجه لازم تعمليها، لازم تتني تانيه خفيفه كده، صغيره جدا اهي، تانيه صغيره جدا كده بالشكل دوت. والتانيه دي تتنيها كمان تانيه صغيره جدا اهي، يبقى يعني نص سنتي كده بالشكل دوت. وهعمل انا هنا طبقتين من الاستك، دورين من الاستك اهوت عشان بس تشوفي الشكل العام كده. وخلاص مش محتاجه الاستك ده تاني. هجيب ظهر بعد ما اكون عملت اوفر مظبطه وكويت وكله. بصي هنا هجيب الاستك كده بالشكل ده، اسيب اول 3 سم زي ما انا سايبه هنا كده، وبعدين اثبت بدايه الاستك، اعمل فرماتوره، وزي ما انت شايفه كده اشد الاستك كده بالشكل دوت، شكل مستقيم كده، وخياطه كده. طيب ادي شكل الاستك. عايزه اعمل دور تاني، لازم اكون معلمه بالمسطره. لو مش بتعرفي تخيطي يعني مش هتعرفي تاخدي القياسات مظبوطه، علمي بالمسطره. هاجي اخد الاستك الدور التاني كده بالشكل ده، واحدد واشد شويه كده بالشكل ده اهو، واحدد المسافه اللي انا هشتغل عليها اهي، علشان يكون ده شكل الاستك. حبيتي تعملي دورين 3 4 5 هو ده الشكل. طيب وهو ده الشكل النهائي للاستك. حبيتي تعملي في وسطيهم هتعملي. تمام كده؟ طيب هاجي اعمل، خلصت، عملت الكم هنا وعملت الكم التاني وجهزت الاسدال خالص. المرحله اللي جايه ديت مرحله تركيب. المرحله اللي جايه هتبقى مرحله تركيب الشيله او الطرحه، عشان لما تركبي الطرحه وهي مفتوحه كده بتبقى اسهل عليكي كتير. الطرحه لما تيجي تركبيها وهي مفتوحه بتبقى اسهل عليكي كتير. طيب هجيب مثلا انا قطعه اهي ديت، وهعتبر ان ديت الطرحه او الشيله اهي، هوصلها انا ببعضها كده بس.
هعمل كده، هوصل الشيله. طبعا ما توصلش الشيله ابدا من النص يا بنات، ابدا. يعني لازم الشيله تكون بتوصليها من الجوانب فقط لا غير، انها مش من النص كده زي ما انا عامله، لازم توصليها من هنا او من هنا عشان الوسط دوت ما يبقاش فيه. تمام. هتجيبي الشيله وتعملي كده، نرفع دي اهو كده بالشكل دوت، وهتجيبي الشيله كده، هتسيبي مثلا نص متر تحت كده، هتسيبي نص متر تحت كده، وبعدين تبداي تعملي كده. هتخيطي، افتحي السوسته، عندك 1 سم امان، افتحي السوسته في 1 سم الامان ده واعملي كده. خليني اجيبها من الناحيه الثانيه علشان تبقى ايديا ماسكاها احسن. تمام اهو كده مثلا. بسم الله. شايفه انا هنا ضغطت على الحديده من غير ما اشعر، المفروض الحديده تبقى فوق الابره، تبقى تحت الابره عفوا مش فوقها، فانا عملت كده اهو. بسم الله. وهلف مع الشيله مع الطرحه اهو بمنتهى البساطه. تمام. هتلفيها طبعا، هي ممكن ما تكملش مني انا هنا، شايفه كده قطعه صغيره بس نحاول ان شاء الله نكملها. تيجي هنا كده في الزوايا تسقطي الابره، ترفعي الدواس وتكملي الشيله كده لحد كده. اثرت مني هنا في الجزئيه دي، انا هوصلها عشان اكملها لك. تمام. هوصلها شويه بس، عايزه اوريكي بس فكرتها النهائيه بس اهي. وانا والله عاملاها في قبل كده في القناه، بس سبحان الله يمكن لما نعمل دوت يكون الفهم اكتر. يمكن عملنا كده زودنا الشيله شويه، انت بتزوديها من الاساس. تمام. وبعدين هاجي هنا اهو وهكمل كده الشيله علشان يكون ده شكلها. البنات اللي قالوا لي مدام امل لو سمحتي اعملي لنا الشيله ضروري اهو، طرحه يعني الشيله يعني الطرحه يا بنات دهيت كده. وخلي بالك من الحديده بتاعت السوسته علشان يكون ده شكلها. لما تيجي تقفلي السوسته لازم يكونوا الاتنين قد بعض كده بالشكل دوت، القفلتين زي بعض، ما تبقاش فيه قفله ابعد من قفله. طب لقيت فيه قفله يعني دي مثلا فوق شويه، اروح مسقطه دي كده واخداها بالابره ومنزلاها. بس الدواس المركوب بتاعنا خلص للاسف الشديد. بعد ما خلصت كده الشيله وركبتها بروح جايه من الاخر كده وعامله اوفر من بعد السوسته، بروح عامله اوفر وتانياها على الداخل علشان يكون ده شكل الشيله بعد ما خلصت اهي. هيكون ده شكلها. تمام ماشي. هيكون ده شكل الشيله بعد ما خلصت. هتتلف بقى كده بالشكل دوت وتجي لو هي لما تطول خلاص. هي المشكله مش مشكله ولا حاجه، يعني التقفيل بقى هنا. التقفيل هقفل الجنب وهروح جايبه عشان اقفل الجنب بتاع السوسته ده بتاع اللي هو فيه الاستيك. بعمل ايه؟ بجيب البدايه على البدايه كده بالشكل ده، واجيب الاستيك على الاستيك، خياطه الاستيك على الاستيك عشان تبقى القفلات واحده. تمام. فاهو هبدا الاساس، هبدا اقفل اول جزء وبعدين هجيب الاستيك احطه على الاستيك كده من الجنب، وبعدين اجيب الاستيك التاني احطه على الاستيك كده من الجنب التاني الناحيه التانيه يعني،
الطرف التاني اهو. وبعدين انا موصله، عندي توصيله، لازم تبقى التوصيله القفله على القفله كده بالشكل ده. ودي من نظافه الخياطه طبعا. بعمل كده وهقفل. ادي شكل الجنب. طيب نشوفه كده لما هنقلبه. بداية القفلة كده على القفلة، الاستك على الاستك كده بالشكل دوت. الخياطة هنا على الخياطة، بما ان هي فيها توصيلة تبقى الخياطة على الخياطة علشان يكون ده شكل الاستك. اذا حبيتي تعملي دورين او 3 او 4 علشان يكون عندك نفس الشكل اللي انا عاملاه ده من الداخل اهو. بس انا عشان مركبة اسود طبعا. تمام كده. طيب قفلنا الاسدال كده كله. تنينا الشيله وظبطناها، خلصنا السوسته. هناخد الاسدال هنعمل كده، نشوف الحته ديت فيها ايه اهو. ايوه كده اهي. ده شكل السوسته. هنا بسم الله. هنا شكل الديل لما كنت عامله، بصي كده، لما كنت عامله هنا الخلف اطول فهيكون ده شكلها. الجوانب قد بعضها. الديل الخلفي طويل شويه، قلنا عشان لما تسجدي وتركعي ما يبقاش رجليكي ما تبانش. الجوانب القفله بتاعتها واحده علشان يكون ده شكل الاسدال اللي انت شفتيني وانا لابساه. هنا السوسته لما اجي اقفلها تكون القفله واحده. تمام. ده شكل الاسدال. يا رب يكون سهل وبسيط عليكم. اشوفكم الفيديو القادم.